ويلي ويلي، استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وليدي، واش ما عندك خدمة؟ نوض تقعد بركة من نعاس، ونوض تقلب على خدمة بحال سيادك. والناس اصغر منك وخدامين مديبانين على روسهم تعاطين النعاس، باغي تخرج ليا بحال داك السكيري ديال باك. قولها، هضر، ادوي. تبارك الله تبارك الله. اش كدير هنا انت يا ولد المعمشه يا قليل العراض؟ ما حشمتيش؟ لاش جاي لعندي؟ اش بيني وبينك؟ سير لداركم دابا نقولها لامك، وإلا ما بغاتش امك تشدك انا غنعرف اش غندير لك. ما باغينش تنوضوا؟ ها ما باغينش تنوضوا؟ نوض برك، نوض سير بحالاتك لداركم. يلا تعالى صاحبي محيح عندنا. اشياء الوثيقة دابا واجدة وانا غدا غنتصل بك. وما تنسانيش اخويا مسعود عافاك. والله ما ننسى. يلا غدا نتسناك في العشية ان شاء الله. شكرا اخويا عافاك، ميرسي. واحد السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس عليك؟ في امان الله، كلشي بخير؟ هاني الله يبارك فيك. عقلتي عليا ياك؟ الله يرحم لك الوالدين. في امان الله. شوف القاضي راه عطاك المدة ديال الشهر باش ترد الفلوس لذاك ال fournisseur اللي عطاهم ليك. يا ربي يا ربي. بغيت نسولك هذاك الشيء شحال عندك فيه ديال ال montant؟ فيه 16000 درهم. 16000 درهم. المهم انا غادي نقاد لك الامور. سير الله يرحم لك الوالدين، الله يكثر خيرك، الله يرحم لك الوالدين. والله الا شي الا مبرصت ليا الدماغ قسما بالله قسما بالله. نساني انا. هاك الله يرحم لك الوالدين. السلام عليكم. واحد الموضوع ديال الطلاق. ايه مرحبا. أنا جاي الوالدة، أنا جاي، غنجيب اتاي ونجي. تسليم تسليم. ترى لا ما غاديش ندير لك لا بالكارطه ولا بالرامي. جبتي البيضة اللي قلت لك؟ هي جبتها. بسم الله. سيدي بوك من الكرطيط. هاكا ولدي عزم على هاد البيضة. بسم الله. هذا لالا راه بخور، هذا لالا السواك ديال الميريكان، هذا لالا الشوك ديال البلاد اللي ما لا حد. بسم الله. بيتيها تحت راسك. بسم الله. سيدي بوك مية القرطيط. يا لطيف. السلام. يا لطيف. طالبين التسليم. كلها دم. والدم ديال الحرب. عندك عكس والسحور والمراة اللي سحرات لك ما بيضة ما كحلة ما سمراء ما طويلة ما قصيرة. خالتي هي هذيك. بوليس حنا في mission مع la DST. شرفينا سيدي، مرحبا. السيد اللي كان دابا هنا جالس فين مشى؟ كيف كتشوف سيدي راني ما كنشوفش، وزيدون راني مقابل السيبر ديال خويا. شافوه من هنا داز. تبعوه تبع. حل الباب. مالنا على هاد الصداع؟ حمام. اجي انت طلع. ماك جابده مكمده سحور. بين الفلوس برا. شاف طارح. جري زيد طلع. ما نبغيش نشوفك انا غبل. مالك انت؟ قلت لك خرج. رجع. يلا اجي جبد اش عندك. اش كيتخرقب في جيبك؟ باش تشوف كمارتك برا. واو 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 على الفوله والغليه، الغليه ديال بصح. هاد اللعيبة اللي كنديرو دابا اخويا علي c'est du privilège اصاحبي. انا بعدا كنتكيف، اذا انا موجود. 12 لبعالك او الثاني بلاصة هي البلاصة. كتحركوش، العالم كيتحرك كل نهار، نتوما لاصقين بلاصتكم. رصا دوز هادشي عين قدام. عادي والو الشاف، انا والله ما عندي شي حاجة خويا. زيد انا سير ماشي انت. اش بان لك مكتوبة لي حمار هنا؟ حاشا الشاف زبيبه. حاشا خويا زبيبه. شوف انت عارف وانا عارف باللي انت عارف داكشي اللي عارف انا. ها يلا هز رجليك، هز رجليك. ماشي هذيك اخرى. شنو شنو جمع. هادو مازال ما شفتهمش. الله السير وحيد من قدامي ما كنحملكش. كيجي كيطير لنا التبويقه والله العظيم. قلبوا على الحشيش ما عرفت منين يجي هو يطير لنا التبويقه. ضاحك فرحان. قول لي واش خدام؟ صوب وراقو؟ تزوج؟ غادي تزوج لا في الشرفة ولا في الصغيرة، غادي يبقى تن ويدير بلاصتو. وانا سكف ليا غير شوية د الفلوس ولا شوف ليا شي الشرفة انا نيت تزوج ونطلع. ولدك انا الليلة بغيتي يبقى في هولندا، الجواد ديال هولندا قالوا لك تعطيهم 25 اورو، هي 250 درهم au cash. يلا شديتي مني 150 درهم، علاش هاد 250 درهم؟ مشى ال réseau لالا؟ مشى لك ال réseau؟ ال réseau ديال جواد، جواد هولندا قالوا لك سيري حتى نهار الخميس الجاي ترجع ال réseau وجيب معاك 250 درهم. صافي لالا شكرا، الله يرحم والديك. اجي جي الشريفة، اسمحي لي، عندك ولدك في هولندا؟ اياها وليدي الحمد لله. وكيفاش دا مشى لهولندا حاب؟ هربوا واحد السيد الله يعمرها دار سميتو نبيل الشن. دابا كيفاش غندير تلقى هاد نبيل الشن؟ غنعطيك ولدي la carte visite ديالو راه عندي. الله يحفظك. Yes. No, go to New York. New York. New York. New York. Thank you. Bye. Yeah. Thank you very much. Nice to meet you. Thank you. Thank you. New York. هذاك l'équipe ديال الهنود ما سولش فيها؟ Non ما سولش وما اتصلش، mais كيتسناو فيك. نبيل والشم. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. ما شربتو اتاي، ما كلتو بسكيتو. انا كيعجبوني الشباب، surtout ملي كيبانوا ليا واقفين كيتسناو شي حد، تيبقى فيا الحال وقلبي كيضرني. انا واحد الراجل كيعاون الشباب. نتوما دابا قدام خوكم نبيل، تفضلوا معايا. عليكم ما كاين لا service لا والو في البلا بق هولندا. اش كنديرو في هولندا؟ كندير médecine وباينه صاحبي، عطينا القراية وبخير. صراحة هاد حرك.com دارت المزيان. شكرا حرك.com، merci beaucoup. الرقم واحد. ملي كنسمع هاد الناس كتكلم فيا كيضرني قلبي وكتشدني بحال البكيه، وكيفكرني في ولد عمتي اللي مات محروق في الطليان على قبل السكة في هندري. كان ديما مسكين كيقول لي اللي دار الخير يلقاه واللي دار الشر يلقاه، وانا بغيت ندير فيكم الخير. امروا، الدين لله والارض للجميع، وانت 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 هما الجميع. كاين شي سؤال؟ واش فايت صيفطتي شي ناس لهولندا؟ واش عندك شي تجربه ديال هولندا؟ انا كلي من الفوق حتى لتحت تجارب. شوفوا هذا احمد عبيقه، نهار دخل عندي الشركة هنا عندي دخل حفيان كيطلب كيقول طاعة الله. من نهار سافر لامستردام تبارك الله ولات عنده 33,000 بنت شهبه في الفيسبوك. وهذا البارح صيفط لي les photos ديالو. وانتوما كان الاختيار ديالكم واعر ملي فكرتوا في امستردام، لان امستردام غيتوفر لكم الخدمة، ال chômage، التطبيب والدار. شي الا ما مشيتوش تخدموا كاملين، ما بغيتوش تمشيو تخدموا كاع، غادي يوليو يدقوا عليكم في الصباح وكيلوحوا لكم الجويات ديال الفلوس. ولكن سي وشن شنو هي الطريقة زعما باش غنمشيو؟ الى اوروبا سدات الباب، منين غادي ندخلوا؟ باب اخر. الى اوروبا سدات البيبان، انا غادي نخرجكم من الشرجم. اش درنا شي بحر هنا وسمك القرش والضواء والبوليس الطيرة. هذه اوروبا، بداو ان شاء الله من ليبيا، الجزائر، مصر، سوريا، اذربيجان، اوزبكستان، روسيا، بولونيا، رومانيا، المانيا. حدود ديال المانيا غادي تلقاو واحد نسيبي ولد خالتي عنده واحد بيكم زرقاء، غتشوفوا غتعرفوا، عنده واحد راس كبير équipé، هذا غادي يهزكم في 4 ديال البغال وغادي يحطكم في حدود هولندا. انتم في الحلم امستردام، وهذا الحلم كله غير ب10 المليون. ما عنديش. باقا خاصة 10,000 درهم. يلا الا بغى واحد فينا يلا باش يمشي. هادشي كله اللي جمعنا وخصنا نزيدوا ليه 10,000 درهم باش يمشي غير واحد. تا يا تفدليك ما غيساليش والله. انا عندي واحد الفكرة الا قبلتوا عليها بخير. اللي كمل الفلوس ديال المشيان هو الاول، هو اللي غيمشي الاول. ومن بعد نوصل لاوروبا عطا الله العقا وعطا الله الصف، يصيفط لينا نوصلوا عليه وحنا بخير. معقولة اللي جبد الفلوس الاول هو اللي غيمشي، باش على الاقل واحد يمشي. بالنسبة لينا غنمشيو كاملين ولا نبقاو كاملين؟ انا قابل. حتى انا خويا قابل. حتى انا ما قابلش، ولكن غنتبعكم في هادشي اللي غديروا. هاكا ها شراوطك، انت بغيتي غير حوايجك وبغيتي غير شراوطك. هاكا الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك. شنو عليك هادشي اللي كديري؟ ها الكتوبه، لا الكتوبه، لا الكتوبه، لا صافي ما عندكش الحق تخرجيه. الا بقى فيك باك سير تبعو وحنزز فيا كوني ما مزياناش. سير بحال عتاك. صافي صافي يا ولدي، صافي صافي، يلا نمشيو بحال هكا. ما عنديش. حيري وليدي، غتشري الورق بمليون، هذا شي نصاب باغي ينصب عليك. تينصبوا عليا مالي انا دري صغير، راني بعقلية الوالدة وعارف شنو كندير. هادي شركة قد السخط كاين على برا، واختاروني انا من دون عباد الله. ولا ما عطيني جاب هاد المليون راه كتحرمي عليا رزقي. اسكت، هالجواد جاو، هالشمع كيدور. الجواد عندنا حنا لوطيل هنايا، هاد الجواد هادو كلهم يخلصوا لنا الكراوع وعطيني انا دوك الفلوس. رانا خدامه. خدامه كتصوبي الانسولين، تجبد لنا مليون الوالدة والله العظيم. انت علاش ما تدبرش على شي خدمة هنا في بلادك احسن ليك؟ هنا؟ الله يهديك الوالد. واش شوف وليدي، اشنو قلت لك ملي جرات عنا امك من الدار؟ قلت لك ربي ما غيدير على اللي فيها الخير، ياك ولا لا؟ ايوا هاك هاك المحكمة خلصت لي l'assurance ديال الكسيدة 15 مليون. الله يهديك. ترفحتي يا الوالد. دابا كضحك. هذيك البرا وليدي راه سيمانه وانا مخبيها في جيبي، ما بغيتش نوريها لامك. علاش الوالد؟ عقاش هاد الفلوس ديالك، انا شيباني ما بقيت صالح لوالو، ولكن انت غتكون محتاج ليهم اكثر مني انا. اول صوت الوالدين منين جبتي هادشي؟ فرحت لي. معلم ما عندي ما نسالك. نوض تقول مبروك ولا قول شي حاجة. حميده انا غنصيفط لك واحد البرا من هولندا. ما راحشيش صاحبي. انت مالك حميده صاحبي؟ ياك انت مول الفكرة، قلتي لي جمع الفلوس الاول هو اللي غادي يمشي الاول. انت صافي اصاحبي تلقى تسرح مالك. اذا جي عنقني اجي. شوف لنا شي بيع بعد. دابا دويتي. الو الو، شكون اللي معايا؟ كيفاش؟ الوالد؟ يبقى الوالد في يد الله. حميدة، انت اللي غتمشي في بلاصتي. كيفاش انا غنمشي بلاصتي؟ كتاب عليك. اسمح لي يا علي، انت اللي خصك تمشي ماشي انا. ما نخليهش انا هكا. غتسناه تاخذ فلوس وتسناه تولي لاباس وغتمشي. توحشت حميدة الدراري. واه 3 شهور وباقي ما وصلش، وغير هولندا. 3 شهور اصاحبي لا خبر لا جرى. ولا صاحبي حميدة تخافش عليه، يكون جالس دابا كيتسارى في امستردام كامي احسن زطله في العالم. شي حميدة فاش كيتكيف كيعقلش على سميتو، يعقل علينا حنا. ايوا وليداتي، ربا وليداتي، ما عندكم شي خبر على حميده؟ لا الوالدة والو. دوزي بخير لاله فاطمة. ودعا الملا علي شهب قدور مناصريه إلى أداء صلاة الاستسقاء يوم الجمعة القادم عقب الصلاة. وأكد الزعيم أنه يستوجب على كافة الموالين له تجاه السلام عليكم. اهلا ولدي. بقيتي شوية؟ الحمد لله الحمد لله. الله يحفظك، الله يبارك فيك. حركة على التنظيم، وأن كلمة قائد الملا علي شهاب القدور نافذة لا رد لها. هذه الصور التقطها أحد منتجي قناة أميرة في أفغانستان. عندما وصل إلى مقابلة الملا كان هنالك ثلة من الموالين التي لم تتوانى في تقديم التحية على طريقتها الخاصة. تمكن من استخدام جوازات سفر مزورة يحملها لمختلف البلاد. وأشاع البعض أنه أسر وأشاع. واه حميده الدراري وصل. انت فين عنده يوصل؟ اش كيدير في افغانستان هذا العود هذا؟ تيليشارجيو هاد الفيديو ونشوفوا واش بصح كاين ولا لا. واحد ال réseau ديال الجدرميه هنايا الا قدرت ندخل ليه. ياك ما دخل في داكشي ديال الارهاب ولا terroriste. انت خونا في الله مسكين ما عمرو كان قدر يكون كاع صاحبي تا touriste، ما بالك عاد يكون terroriste اصاحبي. باش كتخربق؟ la carte هي الاخرى ما قدرش يمشي يجيبها من ال commissariat. سير معلم سير. او ماشي. عاود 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 معلم. Zoom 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 zoom. طلق طلق. عتقوني. واش غنديروا دابا؟ ناري عندكم شي واحد الدراري يقولها لمو. ملا ملا. علاش ملا؟ علاش ملا؟ حي انا يا وليدي الكبده، الكبده يا وليدي اللي حسيت بوليدي قاتل البرد، قاتل البرد يا وليدي، قاتل البرد. ولا الوليدة راه افغانستان بحال تيزنيت، راه الموت الصاد. غيكون جالس كيتشمش وشاد واحد المناضه. غير هو تيزنيت ما فيهاش الحرب. الحرب؟ اش من الحرب؟ لا هو بغى يقول لك بالله زعما كاينه واحد الحريب صغيرة، واحد الحريب صغيرة تمايا، ولكن لاله فاطمة راه ماشي بحال داك الحرب اللي كنشوفوه في التلفزيون حنا قتلني نقتلك وداك الشيء. لا لا ماشي داك الشيء، هو غير واحد المشكل واقع بسيط بسيط بزاف كاع ما بين هذوك البولقه هذوك الزعر ميريكانيين. وقع لهم مشكل مع ذاك الناس اللي عندهم اللحية. دابا هذوك الناس هذوك اللي عندهم اللحية كيف شتي ما تيخلصوا ليهمش الكرا في الوقت، مداعين في المحكمة في نيويورك. صافي هادشي اللي كاين ولا لا؟ انا ماشي شغلي تجيبوا لي يا ولدي، نتوما اللي خرجتوا عليه وانتوما اللي قدمتوه وعاونتوه حتى مشى وخلاني. جيبوا لي يا ولدي، جيبوا لي يا ولدي، ورجلي برجليكم حتى نجيبوه. وشن خصنا نتصلوا بوشن. ما علينا غير نلقاوه. شمتنا ولد الحرام. اش كديروا ولدي هنايا؟ منين دخلتوا؟ من الباب. اش بغيتوا لهنايا؟ جينا نشوف واحد استاذ اوشن نبيل. ما عندنا ولدي هنا كاع الاستاذ. ولا بالاماره كانت هنا مناضه وكيكس. راه 5 سنين هاد الشركة وهي مسدودة، وهذه عام ما خدمات ما ردمات. شريف خليك معايا انا نشرح لك شي شوية. دابا حنا هادي واحد 3 شهور كنا جينا لهنايا، كنا لقينا واحد السيدة بالاماره عندكم هنا على برا في داك البيرو البراني، راه استقبلتنا راه واحد الشهيبه طويلة راه زويونه. والشاف ديالكم يعني ال patron ديالكم راه واحد السمير، واحد خويب راه مسندر بحال الحمار ديال شريك. شحال قلتي لي باش جيتو هنا؟ شحال من يوم؟ هادي 3 شهور. دارها الكفر بالله. هذا ولد اختي هذا. انا لا فطومان على الشيطان. انا ما كنعرف حتى شي شفار، ما كنعرف حتى شي واحد سميتو وشن. انا لا فطومان راه الامور ما كتفكش هكايا بالعنف. عنده الصح، انت باغا تهرسي لي في بحش مشيت. راه الامور لا فطومان كتفك بالعقل بالدماغ. الله يرحم الوالدين، جيت بهاد الحياة غتقتلني. انا راه شتي كنعرفو، راه جا كان عندي واحد السيمانة فهمتيني ب 1000 درهم فهمتي، عطاني 1000 درهم باش نسكت على داك التخويت اللي كيدير. ودابا فين هو؟ دابا سمعت بان راه مشى للمرسى، مشى خدم تما كيبيع الزيت ديال المواتر، صحاب الالمان تيقول لهم الزيت اركب. قلت لك الله فطومه راه الامور كتفك بالدماغ. Oui monsieur شنيدر، تاك مني devant le Dieu ان هذاك الزيت اركان من المعصره لفمك، والله العظيم الا من المعصره لفمك. عجبكم؟ لا ريحته وكاك ملي كيكون حاجة جديدة كتكون ريحتها بحال هكاك ما طيباش يعني باقا جديدة. وثق بيا شكون ليا في الركابي تا الزيت number 1 اللي عطيتك. شحال بغيتو غدا من الزيت ديالي؟ ثلاثة ديال الكونتونيرات. OK monsieur شنيدر. Oui بوجمعه الفروج، باقي ما بيرجيتوش دوك الكاميوات ولا كيفاش؟ كيفاش خدام ما باغينش يخدموا؟ غتعطي البوم بالعطاش الليل كامل وغدا شوف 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 6 الصباح 6 الصباح غنلقى ثلاثة ديال les conteneurs عامرين بالزيت هرقان 6 الصباح. يا ولدي شكون انا علي الشيطان؟ انا علي الشيطان. لا لا فطوم انا علي الشيطان. انا ما درت لولدك والو انت. ايوا عندكم ما تعبونيش ولد بابا وماما. انا ولد كريان، انا واحد ولد كريان. ولدك انا ما درت والو لولدك. انا راه هو ملي مشى حطو ولد خالتي فيكم زرقاء خلاني من ومشى على اليسار. ولدك حمارك. لا لا فطوم انت اللي حمار، اللي حمار. انا لا فطوم انا علي الشيطان، علي الشيطان. راه الامور ما كتفكش هكايا بالعنف عباد الله، قلت لك 100,000 مرة. راه المسائل كتفك بالدماغ، العقل الدماغ. لا لا فطوم خلينا نتصرف. شتي انت راجل، انت راجل وراجل وتتعرف الهضرة ديال الرجالة. انت واعر. استاذ استاذ شكون جبال الحاجة؟ استاذ الراس لا الحاجة. ولدك في كابول عايش مزيان غليظ زوين، وانا غنجيبو لك. غادي تطلقوا لي دابا، غادي نمشي نعيط على واحد ولد عمتي mécanicien dentiste مع واحد في كابول، كنعرف خدت واحد القنصل. دابا يجي لكم ولدك، دابا يجي الحاجة. شوف شوف انا غادي نعاونك، انا نقصر عليك الطريق. عاوني بلا راس، بلا راس. الله يرحم الوالدين. الروح راه عزيز عند الله. لا ما ترقل عليا، رجلي برجليك حتى تجيب ولدك. راه ما نقدروش الحاجة. يا صافي وشكون اللي غيفهم لي هادي؟ راه ما يمكنش نمشيو بوحدنا الا ما مشيناش لحد القنصل، راه ما يمكنش. تلقي مني. الو شاف مختار زبيبه، دير اخويا بخير، لاباس عليك؟ العائلة لاباس؟ لا ماشي مهم تعرفني شكون انا واحد الانسان فاعل خير اخويا. شوف خويا راه عندي واحد الدجاجة ليلك بكمونه معلم، راه طحنا في واحد ال business في ال port، عرفتي اش كيدير؟ وراه خويا تيفالسيفي اركان وتيبيع l'essence للالمان، وراه تيضرب الاقتصاد الوطني نعمس، وديروا خدمتكم نعمس. انا نمشي معاك، انا غادي نمشي معاكم انا على رجلي، نمشي معاكم على رجلي. والراجل هو الكلمة، وانت عزيتي عليا انت، لان انت راجل ولكن الدماغ لا، ما تضربنيش بالدماغ لا. الله يخلف ابا الحاجة. جلس جلس. بدينا. عندكم تصحابوني شي واحد زاد من كل شمو وعاشق ديال التعب. هذا راس القوط قبيح بحالكم. اش غنديروا في هاد الحريره اللي حطيتينا فيها معلم؟ ماشي ساهل. حنا غادي نمشيو على الطريق ديال الشمال، غادي نمشيو لتركمانستان على سوريا. في هذيك الهبطه ان شاء الله غتلاقاو مع واحد السيبه، انا كنت واخد ليه اختو، طلقت هذه 17 عام، بزناس ديال الغبرة وديال الكارو. غادي يعاوننا حتى هو، غادي يوصلنا حتى للحدود حتى للغابه. فيها 4 ديال الخطرات من الغابة ديال بوسكوره، تعرفي بوسكوره الحاج. غادي نمشيو ان شاء الله على رجلينا، وملي غادي نوصلوا تماك غادي نلقاو كابول، غادي نوصلوا لجهنم. الا بغيتو هادشي يصدق غادي خصنا كارطه ديال افغانستان. اش بان لك مبارك؟ كنت كنقلب على الخريطة ديال افغانستان في واحد ال site ديال المارينز بيراتيتو، قلت ما ربنا يكونوا فيه خرائط ديال l'état-major ديالهم. طحت في شي حاجة اخرى، واحد porte-avions américain غادي يدخل هاد ال week-end لل port ديال كازا، ومن هاد ال porte-avions كيمشيو باوامر لافغانستان. Agent Jones. Yes, sir. Can we have Afghan map number 12 right away, please? Of course. After you, ma'am. Excuse me, sir. Something is bizarre. I checked everything. It was here this morning. كلشي غادي يدوز بخير. غادي خصنا اوراق مزورين، غادي خصنا ندخلوا بلا ما يسيق لينا حتى شي واحد الخبار. غادي خصنا بزاف ديال الفلوس. خالتي كبيرة، خالتي كبيرة، الشاعره اللي في سباتة اللي دارت القصيدة ديال نوضي دعيه نوضي دعيه جيبي البوليس وخرجيه، هذيك اللي غتوقف معكم وغتجيب لكم اوراق مزورين، ولكن خصكم تعطيوها 300 الفرنك الحلاوة ديالها. واش وليدي ما عندكم في البلاد داك اللي سموه حشم؟ ولدك ان شاء الله غادي يجيك في هذا ال week-end في 5 ديال الصباح ديال ال week-end. انا غنجيب لك ولدك، ولو نضطر نوقف قدام البيت الابيض ونوقف وقفه احتجاجية عريان حفيان ونقول لهم طلعوا لي ازرق العينين ولد هاد المراة، وغادي نجيبو لك في ال week-end. Garçon، garçon، شي كويس ديال فيشي. واخا استاذ. اسكت. السلام عليكم. كنظن همكم الكبير هما الفلوس. ايوا ها الفلوس. سير يا ولدي، لابد ما دير كل ما في جهدك باش تجيب حميده. العشران ديالك ويديك تفرط فيهم. خصنا نوجدو راسنا باش نمشيو في اقرب وقت ممكن. चलते चलते हम सफर मिले तो यूं मिले। चलते चलते हम सफर मिले तो यूं मिले। आंखों आंखों की जुबां सुनो क्या कह रहे। नजरें जो मिली मिली दिल ही मिल गए। नजरें जो मिली मिली दिल ही मिल गए। चलते चलते हम सफर मिले तो यूं मिले। आंखों आंखों की जुबां सुनो क्या कह रहे। नजरें जो मिली मिली दिल ही मिल गए। नजरें जो मिली मिली दिल ही मिल गए। هذا شو علي؟ كاين شي مشكل؟ علي Scusa. كاين شي مشكل؟ قال لكم مشي نصلي. هبط اصاحبي شوف لنا داك. شوف اصاحبي، هبط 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 شوف شنو كاين. هذيك العشبه الشريف اللي غتاخذها من هذه ديرها في الجبل ديال الحليب، غادي تشربها غادي تولي تبان احسن من الان دولون. راسك شاب وعينيك زرقاء في هاد الفورمة هادي ب 500 درهم. اجي راه تلقى لك حتى المدام ديالك الا مشيتي تشرب فيها مع الماء ب 400 درهم غادي تولي تبان المدام ديالك بحال السبع وهي بحال مشى. اجي لهنا 200 درهم 200. Scusa. الطريق ما كتسالاش، الجبل وما عارفين حتى فين غاديين. داكشي علاش كنقلب. وهاد الارض هادي المعلم ما ديال البيع ما ديال الشراء. لا مسكين، الكحط والسلط ويلي تا الشجرة لا نعمه لا طيرا يطير ولا وحش يسير. وزيدوا انت هضرتوا ما تنعرفوش نهضروا بها، خلونا نبانوا لهم بحال البقر. عرفتي يا استاذ كي خلى داك المثل قال لك ما يدي الموس من المسن غلطه يا استاذ. انت زعما ما كتساليش، ما كتقضاش، ما كترتاحش، ما كتقولش الله ينعلك الشيطان. مشينا للجزائر قلتي لعباد الله حكا والواد انا راه غنصاوب لكم contrat غنمشيو للمغرب. مشيتي يا مولاي الميسر قلتي لهم حكا والواد غندرح لكم فيزا تنصيفطكم لاستراليا، قلنا ما كاين باس. مشيتي يا سيدي لليبيا وليبيا وبعتي لهم السراج وقلتي لهم راه هذاك فرماج فيا فيزا لا ديال البيع والشراء استاذ ما تقلقش. وكل مرة كيخليو دار بوك وكنفكوك وتبغيتي تحمقنا. طلع يا السكر شدتني الدوخه. شدتني اكلاس شد الارض شدتني الدوخه اكلاس شدتني الدوخه انا شدتني الدوخه. بغيت شريبه انا دخت. ناري دير يا كاسكرو ديالي. عباد الله الدمعة على لا فطومه. Rapport rapport rapport. قال لك شاكين بن قدون مخزون في المنطقة ديال وزيرستان. خلاش شي مدينة سميتها خلاش. السلام عليكم. مرحبا، زي افغانستان. سميت الرئيس ديالو، سميت الرئيس ديالو. حميد، حميد. صاحب جلال حميد. كرزاي، كرزاي. عاش كرزاي، كرزاي. حميد كرزاي، حميد كرزاي. يا صاحبي، صاحبي حميد كرزاي، كرزاي. اسكت المصيبة، اسكت المصيبة. حميد كرزاي، كرزاي. دابا هادو غيقتلونا. اسكت. طق مني. ملي قلت لامك تسكت كنتي تسكت، لاش دويتي كاع؟ والله الا كلكم طلعتوا براش. انا ملي قلت لي خويا كيعرف القنصل ديال افغانستان كنتي تسكتوا، ما بقاوش تضحكوا. اسكت. دير خير ما يطرا باس. تيتيزا Excuse me, baby. Mademoiselle. جوكاندا. Vas-y الدراري، vas-y. منين غتجيب الفلوس؟ منين؟ تزلقهم الكعب. هاو يا سي بارد. شد فمك، غتفضحنا مسخوط الوالدين. هذاك مول الكاميون، اسكت. هذاك مول الكاميون مسخ، هذا رياج ضربه في رجليه. Can I help you? Can I help you, please? Please, please, we need internet. Internet. Hotel 5 star. Okay, thank you. النهار الاول قلت لكم هاد الخرجه كحلة. شد فمك واسكت، غادي تفضحنا مسخوط الوالدين. اسكت. Hey, come. This route, hotel 5 star. This is hotel 5 star. Hotel 5 star؟ قول كوري 5 star. Come here. سير اسيدي، سير. Hello. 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 هيهو. Hello. چلو چلو، ويتك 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 ويتك. Good morning. Please, we need room. No. Go, go. We don't want you here. Please, please, internet, please. I say out. I know you are not women. You are a gays. And here we are a really man. شنو قال هذا؟ اش قال بالعربيه؟ قال gay. شنو gay؟ Gays زعما حنا لوبيا. شنو؟ لا، احنا لوبيا. لوبيا، لوبيا. نمشيو في حالنا. تكلم. تكلمة، تكلمة، بزنس، تكلمة. لوبيا حنا، تكلمة، احنا لوبيا اي مبروكو. اش هاد الصداع؟ لا ماما خايفة، عندك سبعة الرواح. يا يا حليلي يا حليلي، سمح دايرة. الله يا وليدي الله. واخيرا صاحبي غادي نرتاحوا شي شوية. خصنا نتقسموا على جوج جروبات، groupe يجيب لينا ما نلبسو، groupe يقلبوا على انترنت. غادي خصني سيبر في اقرب وقت ممكن باش نحاول نلقى شي piste اللي نقدروا نتبعوها وما نضيعوش الوقت. نعيط بعد انا لعلي يمشي يشري لنا الحوايج، راه شفت لاله فاطمة دورت معاه. علي، علي علي، اجي اخويا اجي. انا معك. الله يرحم باك اخويا، تمشي تجيب لنا شي حويجات الله يرحم لك الوالدين. صافي صافي، ناس style بغيتي. ماشي style الحوايج وصافي. style شنو؟ نلبسو بحال عباد الله، شي حاجة موضة. والمهم انت راك تما صاحبي. صافي انا مشيت. يلا يلا صافي. علي دير داكشي. علاش حبستي يا صاحبي؟ علاش؟ انا بزاف اصاحبي على التصاحب، طرت انا. كيفاش بزاف؟ انا نتخدم اصاحبي، هي مشات connexion دابا باش غنكملوا. كيف واحد الكار ورجع لك؟ انت طلعت تخدم. ايت اصاحبي طلعت تخدم. باش انا خدام معاك في توين سنتر، رجع ديما وجهك ديال تماره، كتقلب على حوايج ديال تماره. هي علاش باش داك عنده فخاد غلط مني الاستاذ يجي بلاصيني. استاذ كلخ هذا بعد مني، تقربت ليا. كنتي كتبيداري كيف ملي كتهضر كون حنا مازال خدامين. وانا انا خدام عندك هطش ماكينة ديال بيكوز. انا بيداري بيداري يا استاذ. الدراري لقيت الحوايج. شتي انا ما كانتش شي حاجة تسيني ما نلبسهاش انا. لا ولقيت شي حوايج اصاحبي، راه داكشي واعر. تسد فمك، واش ما كتعرفش تسد فمك يا معلم؟ ها؟ استاذ استاذ استاذ، شتي هاد كيشوفوا فينا كيضحكوا، كنبانوا بحال ناس اللي في القمر. داكشي اللي بان ليا قلت لك علي، قلت لك بالله هاد الحوايج اللي جبتي لنا راه في شي شكل، ما قنعونيش عباد الله. اخي مسعود راه داكشي مستيلي، داكشي new ومبرد. Hey! Freeze! Don't move! Move! قلت لكم هادشي راه شي contrebande من السودان، ما تختوش بيا ياك؟ تاعش من السودان يا معلم؟ مبارك هو اللي فاهم علاش. وفهمنا علاش الحاج مبارك. السيد قال لي اخر موديل في افغانستان. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما عندي ما نسالك لاله فطومه. حنا قلنا راه بقات مع داك الشيفور علم والله شنو راس ربيع. ها انت جات معلم لهنا، دبرت على راسها ودارت بلاصتها، en plus de ça دبرت على الفلوس. اييه جا مع فلوس. انا كيبان لي الدري الصغير يقدر يعاوننا في شي حاجة. مع الفلوس اللي جا مع لاله فطومه نقدروا نوصلوا لحميده دغيا. مهمت، tell me what is your family؟ مهمت، بابا، ماما، where؟ Papa, c'est bon. Et maman, c'est bon. Et Mehmet, it's only me. مسكين يتيم. Mehmet, don't worry. You are with us. We are your family, okay? مهمت مسخوط، ما تخافش عليه، راه مدبر على راسو. كاين غير 5 دولار، 5 دولار. ها مهمت، 5 دولار. قولي لي فطومه، انت فتي تزوجتي؟ 5 3 ماتوا وجوج هربوا. 5 3 ماتوا وجوج هربوا. و3 ماتوا وجوج هربوا، خلاو لك شي ورد فلوس. وحتى انا بغيت ناقش معاك un projet ان شاء الله ملي نوصلوا لكازا face to face انا وياك غادي نديرو projet. الله الله الله. استاذ، عمرك شي افغاني في الكحل؟ الكحله هي امك. لا يا استاذ كيدوي بالدارجة. شوف انا راه غير معوق. صبروا على خوكم شي روبيه الله يحفظك. فينا الصاد، اش سماك الله؟ بويشير. علي بويشير، انت مغربي؟ مغربي من القارة حدا السطات. فين؟ من القارة حدا السطات. وانا ديما تمشي عند خالتي كبيرة، عمري ما شفتي سطاتي في الكحل. خويا البشير، والله خويا نهار كبير هذا اللي لقيناك انا بعد، انت ولد البلاد وكتعرف المدينة مزيان. الا كان ممكن اخويا نمزاوك فيك، الا ما تاخذ معنا شي كاس ديال اتاي ولا اتاي تخلصوا انت. الله يا ودي نخلصوا انا. baby excuse me، ما تتعرفش شي بار هنا في الدور؟ لا دفع دفع دفع. والله سيدي انا فرحان بالله، ولاد البلاد، الكرم والجود والخير، الرجولة. هذه واحد الشهرين اخويا بشير كنا حنايا في المغرب جالسين ما علينا ولا بينا كنتفرجوا في التلفزيون، وحنا نشوفوا هاد صاحبنا هذا طالع من قدو في التلفازه. اخويا البشير مع الدري صاحبنا اللي رحنا كنقلبوا عليه دابا. بالقدور؟ واش عرفتي اش كتقول؟ شتي في هاد البلاد الا باغي تعيش وتبقى برجليك احسن ليك ما تعرف والو ما تفهم والو. بشير قول لي انت دابا اش تدير هنا؟ واش ساكن هنا ولا كيف؟ وانا 10 سنين وانا هنا، قلت زعما راه غادي نجي وغيتحلوا ليا بيبان الجنة. الساعة رجلي اللي مشاو للجنة وانا باقي في جهنم. خويا البشير حنا راه ما بغينا نضروك حتى في شي حاجة، انت ولد البلاد وكتعرف البليده هنايا احسن منا. انا مزوق فيك الا كنتي تعرف ما عرفت كنتي تعرف شي حد اللي ممكن يتوسط لينا يجيب لنا شي خبيرة شي معلومة على هاد الدري صاحبنا ولا اللي ممكن مثلا يوصلنا لهاد بن قدور. الله يرحم لك الوالدين ودي اخاي البشير. اش غادي نقول لك؟ المهم شتي الا باغي تطبر على خبيرة ما عليك الا بالبزنازه ديال السلاح. قول لي البشير هاد البزنازه ديال السلاح فين نقدروا نلقاوهم؟ السلام عليكم. صوت الكلب ديال السلاح هذا. السلام عليكم. السلام عليكم. Please, I want to ask you. Sorry, please. I want to ask you about Mr. Ben. Okay. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. How are you, man? How are you? Good. I want to ask you about Mr. Ben Kaddour. You know Mr. Ben Kaddour? Yeah. Look. Here's look. Here's 50, 100. No. I don't Kalashnikov. You know. Okay. Sorry. قال لك؟ Here's luck. He's good colleague. Come in. No, you don't understand me. May I find Mr. Ben Kaddour? You know him? You know Mr. 50, 100. هذا هو معنا، هو. 150. Excuse me. Okay. عندك فيسبوك؟ Yes. MSN؟ Yeah. انا كل ليلة كندخل تكونيكتا تما، تكونيكتا معايا. Here's luck. He's good colleague. Normal. Crazy, huh? السلام عليكم. السلام عليكم. 100 is good. Bon. لا بزاف. Okay? لا no. No, man. No. صبعي صبعي. 100 is good. Okay, luck. عثمان ده زمین دیگه دیگه. چون زمینی کار بر زوم مساعد نمیشه، خود به خود بیکاری به وجود آمده. دولت باید مسئولیت داره. السلام عليكم. السلام عليكم. How are you? Okay. بالك واحد twin center في الجاجه ديالكم هذيك انتوما. فين هو الاستاذ؟ ما عرفتش. I want to talk to Ben Kaddour. You know him? داش تصاحبت معاه وضربتيه. استاذ استاذ قلت هذاك راه خليت عندي ال MSN والفيسبوك ديالي. سكوت سكوت كنقول لك سكوت، نرشكو باش تربح. اعطيني السلاح. ثقيلة استاذ، ثقيلة استاذ. دراري الباب، يلا. اش هاد السهرة عباد الله؟ جدنا نمشيو لهاد المصيبة لك على عباد الله. بام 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 بام. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحفيظ الله، السلامة. Please. بشار بشار استاذ عتقو امريكاني هذا استاذ. اسيدي نمشيو فحالنا. لا استاذ لا لا بريكول هذا ما تذكرش هذا بريكول. الصالون. لاله فطومه، لاله فطومه، نوضي تقعدي ديك الرتيله راه عندنا ما يدار. لاله فطومه، خصنا نخوي الاوتيل دابا، جميع حوايجك. لا واه، معايا واحد ال client فيه تكه. شكون هاد النصراني؟ من بعد لاله فطومه ونعاود لك، انا نزاوك فيك الا ما تجمع حوايجك، راه خصنا نخوي الاوتيل دابا. قولي لي فين هو مبارك؟ الانترنيت. علي خويا، سير عيط على مبارك، قول له دابا خصنا نخوي الاوتيل. استاذ، نعيطوا على البوليس وصافي. اش من بوليس اصاحبي؟ اش من بوليس؟ واش هادي بلاد البوليس؟ المصيبة الكحله. سير اخويا جمع حوايجك، يلاه نشوف حالنا. يودي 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 يودي. Garçon، خشلع le feu، بيا بيا. What is your name? John. John. John what? My name's Masoud Zakai. And you? Wayne. John Wayne. Ah, okay. Nice to meet you, John. Why you're a prisoner? You're American Army, or not? You're right. I'm Marines. You know Marines? Of course. Now I'm freelancer. Okay. Tell me, John. You know very well here. You can help us, please. We have a friend, the son of this ugly woman. Sorry, this old woman. He's prisoner of terrorists. We want to save him, just like save Private Ryan. But not Ryan, only Hamida Guzar. Not my business. Sorry. I know you. You love women Afghani. What? You know, John, if it's true, we can help you, huh? Yeah, it's true. Hey! Oh. Move! Stop here. Give it back. Hey, give back. Give it back here. Move! طلعتي ماشي راشدة جيمس. What? Hey, hey. You, yeah. Me? Yeah. Come. Fils de pute. بقات عندك واحد السيجار ديالي تما، خو البارفان ديالي غتعطيهم لي وسير فحالك، انت ماشي راجل. Turn. Turn. Go. اللي قال لك حقه وغد باغي يعاوننا. انت معاه الخريطة الدراري. شا استاذ، ملي شفتو كيعاود النكات على بوش والله تعرفتو ماشي راجل. سير الله لا يردو. اش غنديرو دابا اخويا؟ صافي نكملو نعسنا وغدا نشوف اش غندير. كيفاش؟ وداك البو بارد هاد بوبو هذا. جحيم عباد الله. على ملي كنت انا في المغرب وكنت كنقول لكم الدراري راه غادي نمشيو لواحد البلاد راه غادي نشدوا فيها جهنم بيدينا، جاب لكم الله كنت كنضحك معاكم. اولا جاب لكم الله غادي نهزوا الدريات ونطلعوا الافران باش نقصروا. انا راه النهار الاول قلت لكم هاد الخرجه ملاوطه، لان اخو ما بقيناش مريحين كنتسناو داك زراق العينين في كازا مبردين tranquille تيجي على خاطرو. ما كاين اللي خرج علينا قدك. ما كاينش اللي خرج عنا قدك الزعوط ديال ولدك في اوروبا. ها هو دابا في اوروبا كيشرب القهوة في الشانزيليزي. حيت لقيتي ولدي النية وضحكتي ليه. النية؟ انت تدوي على النية انت. ما كاينش اللي خارج على عيالات الرجالة قد نيتهم معاك انت السحاره. امك هي السحاره. ايوا ما تجبديش امي. من نهار تبغي تجبدي امي اللي في امك بالسمن والعسل، امي شريفه على كالصوطه. انا السوطه يا الكبر. هاتوا الدراري هاتوا. انا ما بغيتش نضرب انا. لا فطومه لا فطومه لا فطومه على الشيطان. لا فطومه لا وقفي. لا فطومه على الشيطان. غير انا ولا هو. ولا على الشيطان عباد الله. واش بغيتو نجيو عاوتاني حتى لهنا ونبداو كندابزو؟ استاذ انا راه عندي راه ceinture noire طاطاجيستي وما بغيتش نضربك حيت بنتي لي الشرف اكبر من امي. واختك هي السرفه. لا لا وصافي هي السرفه. وصافي سكت. اختك هي السرفه. لوك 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 بوم بوم لوك. ناري هاد الدراري، ناري واقفين في ال champ de mines بسخط الوالدين. ها تاينا المين وواقفين فوق القبوله بسخط الوالدين. سكوت. جاتني البوله. استاذ الشنهار العرا وليدي مد ليا يدك عاوني راه بحال ولدي. انا ما ولد حد كتم وكنا غيدبروا على راسهم اليوم. اش غنديروا حنا؟ اش غنديروا؟ سكوت انت سكوت. لا فطومه تكالماي وما تحركيش وكلنا غادي نخرجوا من هاد المحنة مجموعين. اش بان لك مبارك؟ شنو غادي نديروا؟ مامات وراش درود. هير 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 هير. OK تكالماو الدراري، تكالماو شوية. غادي تهبطوا كلكم على ركابيكم شوية شوية. فين الزربان؟ شوفي لا غتحط رجليك. تهبطوا كلكم على ركابيكم. كل واحد يشوف شي حاجة مقمقمه ديال الحديد، شي حجره ولا شي باش يقلب في الطاب. ودابا انا باش غنحفر، انا باش حفر بيديك وبشويه على ركابيك، ها، وما تقلبش بحال هكا، قلب بحال هكا. عاود هادي تدير اصاحبي كيف غادي ندير انا وسكت؟ لا صافي شوف انا معاكم الدراري. حط رجلك في جهة اخرى. قربتي زيد من قربتي. تبعيني في الحط. زيد عيب شوية على سلامتك. يلا الدراري، لا فطومه يلا. اخي درتو توصلتو. زيد الدراري مينا لقيت بازوقه. اجوا اخويا عاونوني. زيد اش ويلي السرديل، بطا ديال الحوت مات عند مروكو. تا جاب حوتنا اللي هنا، تا هو جاب حوتنا. فين غنديرها ديال الحاج؟ ها الطريق اصاحبي متراسيه قدامك، ما كاينش كتعاين. زيد يلا ارا يدك شوية عليك. زيد الدراري UN ديال الامم المتحدة. هذا. You in zone claimed by American Army. The Afghani people thanks American Army. Zone cleaned. شنو بالعربيه؟ شنو؟ قال لك زعما هذه المنطقة هذه راه الامريكان هما اللي نقاوها من اليمين. هذه اللي كنا فيها دابا حنا. ضربنا التمارة على والو. الامريكان كانوا هنا، حيدوا القنبول وخلوني انا غيتفرق عليا قلبي. إلى مصيبة خالد، إلى مصيبة يا سيدي ربي. أنا اش درت؟ كاش درت؟ مشينا فيها الخوت، غادي نبداو نطيحوا لهم واحد واحد بحال الفيران. شيطاني شيطاني. تمال هذا. شيطاني. اجي لهنا. عماد عماد. اجي لهنا. عماد. اواه تجيبها هذه يا معلم. مزيان نقولوا لهم. اجي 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 اجي. Viva Bosch! Happy New York! ماكدونالد. شنو هي شريبه؟ Water, water, give me water. Give me water! Give me water, please! Please, water, please! But you! No water, please! Hey, stop it! Stop it! What is this? It's a scandal! Don't you men know the Geneva Convention specifies that the water must be at an ambient temperature? Come on. Yeah, that's good. Keep working. And remember the orders. Hygiene, security, and the gloves. Put on gloves. Hygiene's important. خويا وشن؟ وشن؟ بلا ما تحفي دماغك مع عباد الله. الناس اخويا عندهم لغه واحده. الناس باينه فيهم غادي يزهقوا لينا الروح ديالنا عباد الله. ما تضربش ما تضربش الحقه. الا كنتي راجل حيد لي الباندا وتشوف خرجوا يدي يد تاك امك وريك المغرب علاش قدينا معلم. ماشي كنشوفوا التلفازه غير كذوب استاذ. How's everything? These are some terrorists. They deny it all. And I think that this man is their chief. Mister, tourist, tourist. Listen, we know that you are all Arab terrorists. Recognize your crimes. And tell us who is the head of the organization. Listen, you better confess. What's next? Guantanamo. Mister, you're wrong. We're not terrorists. Speak louder. You're wrong, mister. We're not terrorists. We're normal people. We just came here looking for our friend, the son of Harja. That's all. What son? غير l'ami ديال بني كدوخ. No, mister. We have confessions here. No, true, sir. Good job, soldiers. We let you finish the conversation. And we go get some tea. It's tea time, right? Tea time. والله الدراري ما عرفتش، انا ما عرفتش. ما تفقدش الامل يا مسعود، ما تفقدش الامل. هو هاد الدراري الدنيا مرونة على بعضها. العسكر خدامين تيعلقوا في الرايات هنايا. اش بان لك مبارك؟ هادو بحال الا كيتسناو شي مسؤول غادي يجي يزور معنا. فيهم حاجة الميريكان استاذ، الميريكان فيهم حاجة ملي كيبغيو يقتلوا شي حراس شي عربي كيجيبوا المسؤولين يتفرجوا فيه. فيهم حاجة. علاش هذا الشيء في الاخبار كنت كنشوفها في الاخبار تعجبوا الحال ملي كيكونوا كيقتلوا في شي عربي ما تيضحكوا كيعجبوا الحال استاذ. دابا شنو قلت استاذ؟ واش ما كتسمع جمع داكشي؟ تذكروا الحبس قلتها لك تاني. Listen. Be very careful. We have a surprise visit of the big boss himself, as well as government delegations. This is strange. The boss never moves without reason. Do you think that it's related to the Algerian prisoners that we have detained? They're Moroccans. It's another country, Captain Kirk. Besides, the report is not completely written up. This afternoon, they take the lie detector test, and then, well, we send them to Guantanamo. All right. And if they're innocent? Same thing, Guantanamo. So we keep them hidden away until the boss leaves. Exactly. And not a word to the CIA. I don't want them to get a hold of this precious capture. And you know what? Don't let them mix with the others. And make sure to keep them in a secret place. So what do we do with the big boss? We have to greet him well. We'll show him the mock-ups, satellite photos, statistics, and most of all, don't show him any important information. And in 2 days, when he will return to Washington and in the Congress, he will ask for more budget for the army. Thank you all. You can go now. What the hell is this? Why do we have to wait until the last minute? It's not right. I'm sorry, sir, but we didn't have enough time to... Then send them to Guantanamo. No, everyone, except the dog. Yes. This is impossible. Hey, flatten your belly, flatten your belly. There. Mr. Big Boss, welcome. Good morning. It's really hot in Baghdad. Excuse me, Mr. President, but we are in Afghanistan. It's another country. Oh boy. Well, is there a war here too, son? Yes, sir, that's right. Ah, uh-huh. Well, that's good, boys. That's perfect. When's lunch? تبان لي الدنيا تكلمات الدراري، باينة فيها خونا في الله اللي جا من امريكان يزور من هنا شي، باينة فيه شي عسكري مجهد. يعلم بك الله وليدي حميده، واش كليتي واش شربتي ولا واكل الغدايد بحالي؟ على الاقل ولدك بحال الدار الحر مازال كيمشي على رجلو. مصيبة هي مصيبتنا حنا، ما بقينا عارفين راسنا من رجلينا. وهاد الناس ما قادرين يلوحوا لنا حتى شدك ديال الخبز ولا جغمه ديال الماء. هي الكلاب عندهم احسن منا هنا استاذ، ياك؟ Soldier, open that door. Good evening, ma'am. Good evening, boys. C'est qui, toi? I'm the big boss. What's that you're smoking? It smells good. Can I have some? Spécial. Let me try it. Thanks. Patron ديالو راجلك. مرحبا. Have a seat, mister. Oh, slowly, slowly, mister. You look like you are used to it. That's good stuff. My father would have beat me. He beat my butt if he saw me smoking. He didn't like me smoking this stuff. Who's your father? Oh, he's retired now. ويلي هذاك الدكو بقى عنده باه. He didn't understand. I didn't know what to do with my life. He wanted me to go into medicine. But a life, mister. We never choose our destiny. Yeah. Look at us, for example. We're young, educated, and we are jobless. Do you understand? And we find ourselves in this shitty country. Do you understand me? Well, it's a pleasure to see you boys here. Young Americans, you boys are the future of our country. هاد الكمالة ودي أستاذ والله ما خافي عليا، ما عرفت فين شفتو. Spécial. وهاد الساعة مباركة فاش تلاقينا. تك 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 تك. That's enough. That's enough. I gotta sit down. كنت غنسكت فيه الحاجة. Oh, that's good for me, boys. I gotta go back home. I gotta get out of here. خليك معنا شوية لو ولفناك والله. ناري اوه الدراري قفرناها مساخط الوالدين. اش كميتو؟ باقي فيه شوية ديال البرد. مستر أنا ما معكمش. وهي الناري غيدونا الحبس. What's happened? موش ديك الدراري جمعوا حوايجكم. I was looking for you all over the place. Yeah, me too. I was looking for you. What a shame. Do you realize what you did to these poor people? Well, I had no choice. I had to do it just to see you. Evan, you have no excuse. You have to ask them to forgive you. Oh, all right. Okay, I'll do it. Shame on you. The American army has catched them. You must do something to help them. They are there just to find their friend. What friend? Yes, it's true. Really. I seen him 3 months ago. What? The forest escape. You see? There is no problem. Where they left? They took the wrong way. I doubt they will make it. Do you see? We should help them. Let's go. دابا الدراري فين غنبقاو حنا ماشيين هكذا والشمس كتحرق فينا، ما عارفينش حتى فين غتخرجنا هاد الطريق عباد الله. الشمال جا من هنا، هنا فين كاينه la zone ديال الحرب. باش عرفتيها مبارك؟ الهليكوبتر ديال الامريكان ملي كانوا كيخرجوا من la base كيمشيو من هنايا. با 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 على ديكور، شو الديكور، شو والديكور الدراري. اواه الدراري. يا ريتك وكان عندي في المغرب ولا بعتو لذاك الهندي اللي كيصايب لاباريات محمد الخامس. هذا شكون اللي بنى هادشي؟ عاش غورباتشوف، عاش الفريق الوطني للركبي. لا لا الله الله. واش درت انا براسي يا خويا؟ اش درت انا براسي؟ اش درت انا براسي؟ اش درت انا براسي؟ خوتي خوتي. مالك اصاحبي كتنوع بحال العيالات؟ هادي 4 سوايع وانت خدام علينا هنا بالبكا، ترجل شي شويه. ماشي ما ترجلها استاذ، انا ماشي ما ترجلها. انا كنت راجل كاع نجي معاكم استاذ والله العظيم. وشن بركه من الصداع. مشاو لي البروجيات ديالي انا، فلوسي مشاو ليا بالبحر انا، لا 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 مشاو ليا فلوسي انا. الله يا حميده يا وليدي طلع على ميمتك. Je m'appelle Zakaria Berkani. Des cofards comme vous, j'en ai vu beaucoup en France. Je suis originaire de Lille. Mais, الحمد لله, الحمد لله, je me suis converti en islam. Après le braquage raté de la poste. يا ربي اسمح لي، يا ربي اسمح لي، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ça fait 4 jours que je vous cherche. أولياء الشيطان. Maintenant, vous avez droit à un procès équitable ou vous serez condamné à mort. Mais monsieur, vous faites erreur. De quel procès vous êtes en train de parler? Vous aurez droit à un avocat. السلام عليكم. عليكم السلام. Vas-y. Ça, c'est votre avocat. Mettez vous asseoir. Vas-y. Ça, c'est les كفرة بالله. السلام عليكم. انا المحامي ديالكم وراني مغربي بحالكم. ناري تعتقد استاذ. وولد بلادكم وغادي ندافع عليكم احسن دفاع. والله استاذ الا ربي حنا تيبغينا وجابك لينا. شوف استاذ، اقسم لك بالله خويا لا مظلومين، راه ما دايرين لا بيدينا ولا برجلينا كاينه ولا لا الدراري. ها انتم شوفوا، سينيو لي هاد الورقة هادي وما يكون ما عدا الخير. انا نسينا لك استاذ. بلاتي بلاتي، شوف استاذ، اللي قلتيها لينا غادي نديروها، الا قلتي لينا سنيو غادي نسنيو، ولكن استاذ غير الا جات على خاطرك نبغيو نعرفوا حنا علاش غادي نسنيو. غادي تسنيو على الاعترافات ديالكم. قلتي شي حاجة؟ دويتي مع شي واحد؟ من اش من اعترافات الشريف؟ حتى واحد ما اعترف بينا بحتى شي حاجة. وبلاتي شاد المحامي ما عنده حتى ال dossier ديالنا باغي يدافع علينا، شادشي؟ حسب الاعترافات ديالكم نتوما جواسيس الميريكان. هاد الجواسيس ديال الميريكان شحال فيها ديال الحبس؟ انا عندي هادشي ديال الشرع وديال القانون. Excuse me، شنو سميتك انت؟ السي محمد. انا واش ال manager ديال الاخوان؟ ما كاينش حتى شي طريقه في القانون ولا شي ثغره من ندخلوا ونخرجوا ولا تعبان متبغى. حنا ما درنا والو، حنا ما شلنا لا قضية تحقيق ما سلخونا شرطه قضائية. منين نتوما جبتوا هاد الاعترافات؟ لا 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 لا، حاشا، المسالة ما فيها لا شرطه قضائية لا قضية تحقيق. انتم معفيين من هاد المسائل هادي كلها، هي معفيين منها، حتى الضرب ما انتم معفيين منه. انتم محكومين. احنا باش محكومين؟ بالاعدام وما يكون ما عدا الخير. اعطيني ذاك القانون ديال البلاد ديالكم. شوف انا القانون، كل نفس ذائقة الموت. الفصل الأول: كل مخالفة كانت صغيرة أو كبيرة تخل بالنظام العام جزاؤها الإعدام شنقا حتى الموت أو رميا بالرصاص حسب خيار المدان. بعدنا عندنا le choix هنا في هذا. الفصل الثاني: انعدام ظروف التخفيف. الفصل الثالث: هادي غنقولها لكم بالدارجة، إلا قتلناكم غلط سمحوا لينا. صافي أستاذ، شوف ما ربنا يكون نقص شي سطر. هذا هو القانون ديال هاد البلاد، والموت راه علينا حق. سينوا لي هاد الورقة هادي باش حتى أنا ناخذ الخلصة ديالي. منتصب القامة أمشي مرفوع الهامة أمشي. مشينا فيها الدراري، عمرنا ما غادي نخرجوا من هنا. واللي جات الموت قولوا لها أنا كنتسنى فيها. إيوا لا واه، محامي زوين وراجل مزيان وقد يدير خدمته. انت يا فاطمة ما فاهمه والو، شي واخا يدير معنا اللي دار. حنا ميتين، حنايا ميتين، حنا les morts vivants. اش بان لك مبارك؟ علاش ما ندويوش مع المسؤول ديالهم الكبير؟ نقدروا نتفاهموا معنا صاحبي، راه حنا مسلمين. الا الحيوان. انا حيوان بخير، حيوان بخير انا ومسلم، ومسلم عليكم انتم كاملين. عمركم تشوفوا بنادم من الخارج، ديما تبقاو تشوفوا بنادم من الداخل. شتي انا الفجر ديال نهار الحد والله ما عمرني زكلته، ولكن حنا دابا انا ميت، انا ميت، انا ميت، انا ميت انا. اش بان لك مبارك في هاد الحاجة هادي؟ نهضروا مع القاضي. أنا معكم. أنا ما معكمش. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحن قاضي محكمة، نفتح الجلسة. قضية قاضي جاسوس أمريكي. غدا إن شاء الله سنعدم الكفرة. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشيدي هاد الرجال كفر بالله، كيكمي كارو، كيشرب شراب، كيتفرج التلفازة، c'est حرام. En plus de ça خونة d'Amérique. إذا تنطلب منكم الإعدام. يا سيادة القاضي، أنا بريء من هؤلاء الكفرة. علاش أصاحبي؟ حرام عليك، حرام عليك سيادة القاضي. المعذرة، المعذرة يا سيادة القاضي. يا إخوان الإيمان، يا إخواننا في الدين والإسلام، نحن براء مما نسب إلينا. أتينا من بلاد بعيدة نبحث عن صديق لنا هو ابن هذه السيدة الفاضلة. سيدي القاضي، لا علاقة لنا بأمريكا، نحن نكره أمريكا. الموت لأمريكا. الله أكبر. فلتعش أمة طالبان. الله أكبر. ما بغيتش معكم. أنا سميتني وشن، راجل ظريف، طول عمري كنمشي جنب الحيط، ديما داير الإضراب على الماكلة ديال الأمريكان. عمري ما مشيت أنا ووليداتي لماكدونالد ولا كنا شي حاجة سميتها بيتزا. أنا كنت كنخلوط، وكان الفلوس ديال التخلويط كلهم كنديهم les bars، حيت انا كنبوب كنخلص الفلوس ديالي عند الشيخات وكنشربهم الشراب. وهاد الوليدات ظريفين مساكن غير مبليين بحشيوشه ومحيا وما عندهمش مع الفيسبوك. انا عشمان منكم دابا تندوي معكم، باقي ما صليتش الظهر مع العصر. اسمحوا لينا، اسمحوا لينا. الرحمة يا سيادة القاضي، ارحمونا والعار. أنا مزوق فيك اللي ما تشوفوا فينا بعين الرحمة. العار، العار، الإعدام للكفرة. الله، اشنو قعدتي أنا؟ علاش درتي لنا معاكم؟ علاش درتي لنا معاكم؟ دابا قال لنا غنعاونكم، قال لنا تبقى بحال مع الصباح. الموت صعيبة أمي فطومة، ياك؟ واعرة، الموت واعرة أمي فطومة. أمي حنان كيلي مرسل كيل المشنقة. شد بالله عباد الله، شد بالله. كنعيشو عيشة وحدة وكنموتو بموتة وحدة. بسع دموعك وخلينا نموتو رجال. صافي أستاذ، غنموتو رجال. صافي وصلت نوبة، ها غنموتو دابا كلنا. وصلت نوبتنا دابا غنموتو ياك كلنا دابا. Vous avez de la chance. On va pas vous tuer. Moulay Cheikh El Moula veut vous voir. Allez-y. يلا نزل كافر بالله، نزل descends. Allez. La voiture. يلا. Écoutez bien. Il va vous recevoir. Trop de blabli blabla. Il veut pas de ça, hein. Excuse me الحاج، الله يرحمك الوالدين، غير نصليو العصر ودخلنا عند ال big boss. وجهك حل هكذا كيس العصر، mais c'est impossible. Vas-y كافر بالله، vas-y, allez-y. Vas-y, vas-y كافر بالله، الحياك أولياء الشيطان. Dead. Contre le mur. Allez, allez, si, assis. يا سبحان الله، يا سبحان الله. السلام عليكم. والله الا تقهرت بهاد الحرارة في هاد البلاد، ما تقول غير في الطاطا. ناري على شموشات. ناري عرفتك، سعيد باي هذا. سعيد باي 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 الجوك هذا هو هذاك. واعر انت. هذا هو الممثل اللي كنضحكوا عليه في رمضان. الحاجة كيفاش تضحكوا عليا؟ واش انا تنبان لك تندير داكشي ديال الضحك؟ انا راه professionnel، يلا خديت la carte. حشومه، شرحوا ليها شوية. لكن اخويا سعيد، حنا اللي تنعرفوا انك انت ممثل في المغرب وعزيز علينا، جابك اخويا لنا لافغانستان في وسط طالبان وفي وسط هذا القنبول وهاد الروينه كحلها. واش انت هو داك؟ انا هو هذاك. عرفتي هاد اللحية هادي تتاكل ما كرهتش نحيدها، ولكن 3 ديال السوايع باش يركبوها ليا. عرفتي اخويا شنو واقع؟ عرفتي واحد الوقت عطاتني مزيان، وواحد الوقت la chute ال chômage ما كاين، وانا ندير داكشي ديال les castings pour les productions étrangères. عرفتي الحاجة les productions étrangères هما فاش يجيو الكوار يصوروا عندنا في البلاد، ورزازات الجنوب وداكشي ديال صافي. قالوا لي واحد 2 حلقات غندير معاهم وال succès. عرفتي من 11 سبتمبر succès مزيان 10 سنين حبه مزيان معاهم اخويا، les conditions واعرين. معاكمش ولدي حميده؟ شكون هاد حميده؟ واحد الولد عنده عيونات زرقين. داك اللي تيقرود. حاجة ولدك مشكال فيه المشاكل بزاف ديال les problèmes، ومحشم بيا ديما ناس جرينا عليه، راه ما عرفتش قنت فين مليون. والله اخويا اللي جايين من المغرب حتى لهنا لافغانستان باش نقلبوا على حميده. خويا اش غنقول لك، انا فعلا شميت في ريحه المغرب وهذا وبغيت نخزن عليه، ولكن ما يمكنش ونخرج على خدمتي انا باش ندرق عليه السيد والو. واش دابا هاد الحرب وهاد الشيء وهاد هادشي كلشي غير تمثيل؟ والله ما فاهمين نتوما والو. شنو صحابك؟ راه كاين واحد staff ديال des scénaristes اللي تيكتب. حتى الحاجة دابا امريكان تيكتبوا لينا وحنا تنمثلوا. حتى انا كنكتب الحرزه. خويا سعيد، ما تاخذش مني مقلة صواب، غير احنا في المغرب كنا في المغرب وسمعنا الناس كيهضروا بزاف على الزطله عندكم هنا في افغانستان، قالوا لنا كاينه زطله واعرة. هي الزطله كاينه، ولكن ديال البلاد واعرة. عرفتي شنو؟ نشبعوا الكرش ونطنطلوا الراس من بعد. ما ديرش عليا بقلة صواب با سعيد، نهضر بيناتنا. اسمح لي، عندكم هنا الشيخات وداك الشيء ديال المرساوي والعوني. دخلتي ليا لقلبي، انت دخلتي ليا لقلبي. فنان كبير با سعيد، انت فنان كبير انت. واش كاين انا اللي تيهضر لي على الشيخات في كابول؟ منين جبتو هذا؟ هذا واحد الصديق ديالنا تعرفنا عليه في الطريق هو. اي والحياة تاكلني ناري. هذاك الحلوف. تحط عليه داك الشيء واش باغي تخرج عليا؟ او كان شاريها من درب غلو. علي سبحان الله العظيم، القبيلة حنا عاد جايين عرفتي والرجفه فينا، ترى الدراري كانوا غادي يقطعوا علينا الريوس ديالنا صاحبي. وشوف دابا ها انت جينا كلينا وشربنا ونشطنا وتبوقنا ومقصرين مع سعيد باي. باي باي سعيد باي. شوف بايا ولدي، باي الحاجة الله يرحم الوالدين راه تضرني في قلبي. باي واخا ولدي باي. الا شتي وليدي حميده قول ليه راه مهمتك كدور عليك وراه ما خلات قد. عرفتي الحاجة اش غنقول لك؟ غنوريكم واحد الطريق غتخرجكم عند ولدك لا لقيتيه. الله يخليك. لكن راه ولدها راه فيه المشاكل. يلا نخرج، يلا سي سعيد. يلا سيدي نوضوا تحركوا. الحاجة نوضي تشوفي ولدك. والله والله با سعيد عندي ديال الزهر، شي نجي كازا غندير واحد la boîte bombe بالشيخات. شوف الدراري نبقاو en contact. ها انت راك خديتي ال MSN، فيسبوك، سكايب، وما تنساليش الكاسيطه. لا لا غنجيب الكاسيطه واعرة ال top صاحبي ديال الملكة العرجه. خرجت شي البوم جديد وري واعرة صاحبي، ما تمسنيش moustache راهو دقني وندير روبله هالراي هالراي. والله الا ما عرفتش علاش دخلتي ديال القلب. ما تنسانيش. لا ما ننساش. par fax نصحت لك داكشي par fax. والله الا لا تبوق. خويا سعيد الله يخلف عليك، تجي ان شاء الله عندنا المغرب ونردوها لك معلم. بالصحة والراحة الدار ديالكم، وقت ما بغيتو ترجعوا رجعوا. الله يحفظك. شوف غتخرجوا من هنا تنقزوا السور، كاين واحد ال piste غتمشيو بجنبها، كاين الجبل دوروا عليه، نزلوا للواد، في الواد سيروا مختلين، عرفت انا على ركابكم على كرشكم كاع حتى تخرجوا لواحد جوج شجرات كبار. صافي. خويا سعيد كيفاش عاوتاني نمشيو مختلين حنايا وكنتخبعوا من الناس هنايا؟ حنا كنا تلاقينا معاك وانت تبارك الله انت هو الكبير هنايا، كنا زعما ديبانينا اخي سعيد. واش هذا ما فاهمش؟ ياك عارفين انا غير ممثل، وانتوما يا الكفارة محكوم عليكم بالاعدام، زيزي طوب حاكم عليكم، بغيت تخرجوا لي على خدمتي. صافي صافي استاذ، هو السيد manœuvre. السيد بغيت عرفتي اش غدير واحد الحاجة، جلسوا لهنا حتى يجيو يقرطسوكم. صافي صاحبي، السيد manœuvre صاحبي في السينما الامريكية نخرجوا ليه على راسك وصافي. يلا الدراري والله ما سخيت بكم. حاجة يعطيك الرضا. والله ما سخيت بكم. صافي سيروا. والله ما كرهت كنت عندي شي appareil ندير شي فوتو شي توف نديرها في فيسبوك. عندك portable؟ ما سخيتش بكم، ولكن غدا عندي tournage في الصباح بكري. عيطي لنا على 5 الصباح. اجي اجي فين غاديين؟ اجي تسناو. شنو بسنة؟ دابا غاديين هكذاك نتوما غتخرجوا عليا، خليو فيا شي اماره ولا شي دقه باش تبان بانكم راكم هربتوا، ماشي خليتكم تمشيو. انا boxeur با سعيد في السباتة كنت بطل، ولكن انا تنحشم منك، انت عزيز عليا با سعيد، عزيز عليا. حتى انت راك دخلتي ليا لقلبي ما عرفتش علاش. ولكن الاستاذ غيتكلف بك ان شاء الله. اش من استاذ؟ اي ماشي تما ماشي وكذا. اي علاش تضرب؟ قلتي لي ما عجبتنيش الضربة. بحال ولدي. تلعب بشوية بشوية، سيروا سيروا سيروا. تجمع تجمع تجمع. Les cafards بالله ils sont partis. هربوا. Il faut les chercher دابا tout de suite. Écoutez مزيان. لا تأخذكم بهم رأفة ولا رحمة. تكبير. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. شباب شباب. أضعنا أثره. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Hey, RPG. وراه هاد الجبل هذا غادي نلقاو الطريق اللي دوا عليها بن قدور. كاينه ولا لا مبارك؟ عرفتي شنو قلقنا ودي استاذ؟ خايف انا نرجع لدارنا ونلقى المرا حاطه لي البرا ديال الطلاق. والنهار جيت معاكم وانا نهار في الخسران متابع نهار. بصح صاحبي بقى ضربني بالحجر، بقى ضربني بالحجر، كترجم فيا الشيطان. اش غدير كاع؟ كيفاش غادي ندير انا؟ غدير عرفتي بقيتي ضربتيني بشي حجره بالرب العظيم لا غادا الزطرو الطاره هادي. الشيطان الفم نعل الشيطان عالي يا صاحبي. واش هما نرسو عالي يا صاحبي نعل الشيطان. واش هادو اللي جمعوا علينا تيهجم عليهم شي حد اخر. انا بقيت فاهم والو في هادشي. ناري على بلاد، واش كيهجم على شي؟ دراري يلا يلا، ما حد ملاهين نفلتو من غور. يلا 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 يلا. عباد الله جدانا لاشي كنا في بلادنا هانيين، جبنا لجهنم الكحله. كانت ديما امي كتقول لي عندك 7 ارواح بحال المشاش. أستاذ واش هذا فيه الرياح ولا كيفاش؟ الحشيشه الدراري غنتكيفوا غنكميو. هو الدراري الخير ملي كيجي كيجيب القناطر. عرفتي حتى اليوم معلم، اليوم غتكمي. لا تصائي يا استاذ، الحشيش لا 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 لا. أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. قلتها لك استاذ، الحشيش لا، التصيع الحشيش لا، انت الحشيش لا استاذ. حميدة ولدي حميدة ولدي ولدي باب حميدة مسعود فين صاحبي؟ علي حميدة الله يا وليدي شحال قلبت عليك ويا ما كليت من تمارة على جرتك يا وليدي. بخير ابا حميدة، انت مبوقس وبيض وحنا كنتكرفسو كنكحلو على وجهك. انت انا الدراري وليت واحد الشخص مهم هنا في هذه المنطقة، ولو الناس كلهم كيحترموني هنا وكيضربوا لي الف حساب. واه صاحبي انسان مهم ومبوق. وليت expert، وليت استاذ جامعي خبير في الحشيش. هاد الناس كلهم في هذه المنطقة كيزرعوا الحشيش، وفي الموسم ديال الحصاد كيعيطوا ليا. كنمشي كنوقف كنهز الطايفه كنشوف فيها مزيان، كنقول لهم هذه غليه ولا فشاخه، ولا ما عطيتهمش ال tampon ما يبيعوش. خدمة واعرة صاحبي، ما خصكش شي assistant. نشوفوا هاد قضية l'assistant. دابا تشرب واحد كاس ديال اتاي، واحد joint غالية. انا باغي نهضر معاك الحاج حميده، بغيت ندوي معاك. دابا شنو غديروا الدراري؟ انا توحشت با. انا ما عرفتش بلي les Africains صيفطوا لي فلوس في ال Western Union ولا لا. تنضحك معاكم. انا عييت من هادشي ديال التخلويط والانتباخه. حلمي ندي امي مسكينه للحج، نحج انا وياها ونبدا نصلي. عييت. سبحان الله العظيم الدراري، كنا نمشيو لهولندا زعما، صدقنا دايرين هاد السفر هذا كله باش نقلبوا على صاحبنا. شوف هاد البلاد شحال بعيدة علينا، وفي هاد البلاد هادي كتب لينا الله باش نتعرفوا على بزاف ديال الحقائق. انا غادي نرجع للمغرب الدراري. حتى انا معاك استاذ. حتى انا معاكم. كلشي غيمشي يرجع للمغرب، اش غنبقى ندير انا هنا؟ بلاد الويضه عامرة بيض، شنو نقلبوها بيض نيت.